I was like عسلتيها الفلان، بحال دابا مثلا دخلتي، I'm sorry Dust، I'm so sorry، دخلتي 116 وانت تجيفتي subs لل Dust وانا نقول لهم oh 116 عسلها لل Dust، thank you so much. So it was good one. انا I meant زعما راه السميه، فهمتي؟ السمية ولات حدا عسيله، so سميتو ولات معسله. والناس الله يذكرهم بخير، بحال هادو اللي حدايا كيسمعوا معسلين عسلالو، so درتي mind كيت activa. هادي منين جات المعسلين. ال concept زوين صراحه، كيعجبني. Yeah، c'est cool. كتشوف الصراحة اللي جيت تشوف en général كل واحد كيفاش كيقدر يسمي ال community ديالو، كل واحد كيحاول يكون unique. واخا voilà كيما قلتي، واخا درتي mind but still unique هاد اللعيبه، فهمتيني؟ ما غتسمعش عند اي واحد، غتسمعها غير عند حكيمة واللعيبات. عندي اللي بغيتي تكون معسله الدراري، تقدروا تشيكيو كيك ديال حكيمه، which is kick.com حكيمه كتقصر double K double M. Yeah، بالمناسبة نبغيو نشكروا ال partner ديالنا اللي هما One More Esport. غنخليو توفيطات. One More Esport، كنشكروا One More Esport بعدا على هاد ال opportunité اللي عطاتنا واللي غادي تكون partnership مع Headshot Talk ال season كامله، اللي تقريبا ال season غادي يكون فيها شي خمسة الحلقات، يعني خمسة ديال les guests. اللي ما كيعرفش One More Esport هي واحد ال org ديال كلشي، ديال ال content creators، ديال streamers، esport players، اي حاجة عندها علاقة بال community ديال ال gaming في المغرب هنايا. So yes.